السلام عليكم حبيباتي، واش راكم لاباس؟ ان شاء الله كامل تكونوا متهنيين وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الكاطو يجي بزاف بنين وبحشو مقرمش. نروحوا مع بعضنا نكتشفوا المقادير وطريقة التحضير. دي 250 غرام مارغرين تكون بحرارة الغرفة، شوية ملح لتعديل الذوق، 3 ملاعق كبار سكر جلاسي، بيضة كاملة وصفار بيضة، 2 ملاعق كبار بودرة المكسرات. ممكن راح يتسائلوا وش هي بودرة المكسرات اللي راح نستعملوهم من بعد في الحشو. نجيبوهم نرحيوهم ونغربلوهم، الرقيق هذاك اللي يطيح هذاك هو بودرة المكسرات. نبداو دوكا نخلطو في المكونات كامل اللي ضفناهم. راح نخلطهم كامل بيدي، تقدري نتيا تخلطيهم بالباتور. زدت ضفت ملعقة كبيرة ونصف نشاء، خلطها مليح ومن بعد نبدا نضيف الفرينة. نكيلكم الفرينة بالكاس وكل وحدة تبقى على حساب الفرينة تاعها. الكاس الاول تاع الفرينة اكيد الفرينة تكون مغربلة، حطهم بسباتي وزد ضفت عليهم الكاس الثاني. زدت لهم نصف ملعقة صغيرة تاع خميرة الحلوى، بديت ندخل في الفرينة بالاطراف الاصابع. زدت جبت الكاس الثالث تاع الفرينة وبديت نصب فيه بالعقل. سعة الكاس 220. نصب الفرينة غير بالعقل ونخلط بأطراف الأصابع. هي لازم نخلطه بأطراف الأصابع ما نعجنوش كما راه موضح في الفيديو. هذا واش بقى لي من الكاس الثالث تاع الفرينة، وتبقى كل وحدة ونوعية الفرينة تاعها. نجيب كيس بلاستيكي ونحطه فوق طاولة العمل، نقسم العجينة على زوج، نصف نحطه فوق الكيس بلاستيكي باش نبدا نحلو، والنصف الاخر نحطه في كيس ونخليه على جهة. نبدا نحل في العجينة بالطريقة هذه. ما ديما نقول لكم كي نبداو نحلو في العجينه خطره نحلوها بالطول وخطره نحلوها بالعرض باش تجينا كامل متساويه. هي بعد ما حليتها السمك تاعها ما يكونش خشين بزاف وما يكونش رقيق. بديت نطبع فيها بالطابع هذا تاع الورقه. تقدري نتيا تبدلي الشكل اللي حبيتيه، تقدري ديريه طويل مدور، اي شكل انتي حبيتيه. نجيب البلاطو اللي كنت فرشته بالبابي كويسون، نحط فيه الحبات اللي طبعتهم. بعد العجينة اللي تبقى لي ما نعجنهاش، نديرها برك بالكيس بلاستيكي تدخل في بعضها ونبدا نحلها كما كان موضح في الفيديو. ما حطيت القاطو تاعي طابع على 170 درجة، ما يطيب القاطو تاعي كامل. نبدا نحضر دوكا في الحشو. عندي كيلة تاع فيوتين، اذا ما عندكش الفيوتين تقدري تجيبي الورق تاع الديول تحمصيهم، بعد ما يحمروا مليح تحكمي تفتيهم وتكيليهم. ضفت عليها كيلة تاع مكسرات، اذا ما عندكش المكسرات تقدري تستبدليها بالكاوكاو. الكاوكاو برك حمصيه مليح باش يجيك بنين. نبدا نلم في الفيوتين والمكسرات بشيكولا طاغتيني تتلم وتجيني متماسكه، نقدر كي نحلها نقدر نتحكم فيها. هنايا شيكولا طاغتيني ما تقدريش تبدليها بحاجه واحده اخرى كيما الكونفيتير ولا، لانه الفيوتين مع الكونفيتير راح يطرالكم بعدا ما يجيكمش مقرمش. حليت هذيك الفيوتين مع المكسرات بعد ما كنت جمعتهم شيكولا طاغتيني وطبعتهم بنفس الطابع اللي طبعت به الحبة تاع الكاطو. جبت الحبة تاع الكاطو حطيت في وسطها هذاك الحشو المقرمش، وزدت جبت حبة واحدة اخرى وقفلت عليهم. لصقوهم حتى بحاجة هكاك بعد يحكموا رواحهم. بعد ما كملت الحبات تاع الكاطو كامل جبت الترانسفير اللي راح نزين به الكاطو من فوق. ذوبت الشيكولا، هنا كنت استعملت شيكولا بالحليب وما زدت لها حتى حاجة. بعد ما ذابت الشيكولا درتها في بوشادوي، بديت نحط فيها في الترانسفير. بالنسبه للترانسفير كاين اللي تقول لك انا الكتيبه هذيك ما تجينيش باينه. حطي الشيكولا في الترانسفير لازم تخبطيها برك، ما تقيسيهاش بمغرف ولا بالبوش باش ما تمحاش هذيك الكتيبه، لانه الترانسفير حساس بزاف لازم ما يضربوش الهواء ولازم ما تقيسيهاش. الشيكولا هنايا اللي راح نقلاصي بها الكاطو، كل 250 غرام تاع شيكولا نضيف لها 2 مغارف تاع زيت. نبدا هنايا نقلاصي في الحبات تاع الكاطو وشويه برك الحبات اللي كنا قلاصيناهم، ونجيبو كاكاو
بني من الأحسن أنها تكون نوعية جيدة. نحطه في الصفاية ونبدأ ندير على الحبات من فوق. شوفوا هذيك الحبة ما نشفتش ودرت عليها الكاكاو، الشيكولا ديك شربت الكاكاو ما جاش منظرها مليح. من الأحسن نخليوها تنشف شوية ونديرو لها الكاكاو من فوق. نجيب شوية شيكولا نحطها فوق الحبة ونحط فوقها ترانسفير باهي يلصق لي هذاك الترانسفير. شفتوا الترانسفير من فوق مكتوب فيها عيد سعيد، لانه الكاطو هذا كنت درته في العيد. هذا وين كتب بربي باش نحطه لكم. بغيتي تبدلي ترانسفير على حساب المناسبة اللي عندك. كيما انا يا حبات هنايا كنت درتها متاع عيد سعيد وحبات كنت درتهم بالمول تاع الوردة، كانت مدايره حالة في العيد وما كانش اللي ما دارهاش. هيا بعد ما كملت قلاصيت الحبات كامل حطيتهم في صحن تقديم. قصيت لكم حبة باش تشوفوها كيفاه جات من داخل. الجاطو هذا جا بنين يهبل، راح يقعد لك الحشو هذاك مقرمش من داخل اكثر من 15 يوم. نتمنى انها الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. ما تبخلوش عليا بجامو بتعليق حلو كيفكم، لانه تعليقاتكم هي اللي ديما تشجعني نجيب لكم احسن الوصفات. اخر الفيديو نقول لكم السلام عليكم.